علمتني الحياة أني أستمثل كل رأي وأحترمه، مو بالضرورة أني أقتنع فيه. وعلمتني أني أبكي، البكي راحة النفوس، شرط أني أمسح دمعتي قبل ما يشوفها الناس. وعلمتني أني ما أكون مسرف بحزني وفرحي، لأن الحياة ما تتم على وتيرة واحدة. علمتني أني ما أتدخل شيء ما يعنيني، حتى لو بالإشارة. علمتني أن الصداقة عطاء وعطاء وعطاء، لكن من الطرفين. وعلمتني لمن ما يغيب المنطق يرتفع الصراخ. علمتني نتحمل مسؤولية مهما عظمت وكبرت. طالما تصديت لها بكل إرادتي الحرة، أتحمل كافة نتائجها. علمتني أني أحسن وايد لمن ما أقول مع السلامة لأي صديق، لأنه يمكن يكون وداع ما بعد لقاء. وعلمتني أني أكون مثل النجمة اللي تقضي عمرها من أجل بث النور للجميع، دون أنها تنتظر من أحد يرفع راسه ويقول لها شكرا وسلامتكم.